فيما يخص المناصر الجزائري تاع الاندية كامل، ماشي غير مولوديه الجزائر وشباب بلوزداد. الناس لازم تتحلى، لازم تتوعى، لازم الانسان كاين، شوف، يدير في بالك باللي كاين وقت ماضي وكاين وقت حاضر وكاين وجهه نظر. الانسان كيفاش ينظر للمستقبل هذا. دوك حنا الا ما كناش وجهه للمستقبل، المستقبل راح يخلص، راهم يموتوا عباد صغار علينا، ماشي حنايا اللي نموتوا. حاجة واحدة اخرى، والرسالة الثانية اللي حبيت نوجهها للعابه، اللعابه في ارضية الميدان، من ذاك يصرى احتكاك، من ذاك يصرى مناوشات، من ذاك يريح l'arbitre، الحكم هو سيد الموقف. الاحتكاك اللي يصرى في المستطيل الاخضر يقدر يطلع للمدرجات. احترموا الناس اللي راهي تشوف فيكم، والناس اللي راهي تشوف فيك، كيما يقول لك في اللعابه هذوك يكون احترام، احترام كيما يقول لك متبادل باش تكمل الاخر. والرسالة الثالثه، كيما يقول لك، نشكر السلطات المعنية بالامر، وزارة الداخلية والجماعات المحلية والناس اللي راح يوقفوا كما يقول لك على النهاية.